بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة وقناة الأثر الكبير. النهاردة نتكلم عن موضوع هام جدا كلنا نحب نعرف معلومات عنه، وهو تمثال أبو الهول. طبعا الناس كلها بتعرف تمثال أبو الهول، واحنا عارفين الأهرامات وأبو الهول دي من الحاجات أو من العلامات الكبيرة في مصر القديمة. يعني لما نتكلم عن مصر في أي مكان، الناس كلها في أي مكان في العالم دلوقتي بنقول بلد الأهرامات وأبو الهول والمعابد وما إلى ذلك. يعني أبو الهول يعتبر من العلامات المميزة للآثار المصرية. التمثال ده طبعا احنا عارفين من عصر الدولة القديمة. تمثال أبو الهول زي ما احنا شايفين تمثال ضخم جدا، رأس على شكل إنسان. وطبعا احنا اتكلمنا لما اتكلمنا عن تاريخ الدولة القديمة وعصر بناء الأهرام والكلام ده، ادينا فكرة عن تمثال أبو الهول قبل كده. تمثال أبو الهول زي ما احنا شايفينه كده، رأس إنسان ضخم وعلى جسم أسد. التمثال ده كان بالطبع كما تذكر معظم الأقوال أو الآراء انه كان تمثال للملك خفرع. احنا عارفين ان بعض الاقوال بتقول ان بدأ تمثال ابو الهول ده كان في عصر الملك خوفو قبل الملك خفرع على طول، باني الهرم الاكبر في منطقة الجيزة. لكن طبعا معظم الاقوال بتقول ان التمثال بناه او بني في عصر الملك خفرع، باني الهرم الثاني. يعني الملك خفرع احنا عارفين ملوك الاهرامات، الملك خوفو، الملك خفرع، الملك منكورع. معظم الاراء بتقول ان تمثال ابو الهول بني في عصر الملك خفرع، وهو تمثال للملك خفرع. ايه قصة التمثال ده؟ مع ان ما كناش متعودين على طبعا تماثيل ابو الهول، او التماثيل دي تماثيل غريبة اللي بتجمع بين رأس انسان او جسم حيوان. احنا عارفين الفراعنة منذ اوائل العصور استخدموا طبعا العناصر الحيوانية في التماثيل بتاعتهم، وشفنا ان الملوك نفسهم كانوا بيتمثلوا على هيئة أحيانا على هيئة ثيران، على هيئة ما إلى ذلك. يعني بعض المعبودات اتمثلت على هيئة طبعا حيوانات زي المعبودة حتحور اللي كانت بتتمثل في معظم الأحيان على شكل بقرة، يعني زي المعبودة سخمت اللي كانت بتتمثل على شكل لبؤة. كتير المعبود أنوبس اللي كان دايما يتمثل على شكل ابن آوى، يعني حيوان بين الكلب والثعلب. يعني كتير من الحيوانات طبعا. والمعبودة بسطت اللي كانت تتمثل على شكل قطة، ودحوتي اللي كان على شكل، يعني احنا عندنا معظم او كثير من المعبودات المصرية تم تمثيلها على هيئة حيوانية. يعني تمثيل الحيوان مش غريب في الحضارة المصرية، لأن الحضارة المصرية القديمة كانت بتعتني بالطبيعة من حولها. نرجع إلى تمثال أبو الهول. طبعا احنا عارفين التمثال ده زي ما أنا قلت بني للملك خفرع. طب ازاي تم بناؤه او اتعمل ازاي؟ احنا عارفين لما تم بناء الأهرام الأكبر في منطقة الجيزة الخاص بالملك خوفو، كانت معظم الأحجار يعني من المنطقة بتاعت الهرم هناك، من منطقة الهرم، وكان بيجي برضو من مناطق تانية الأحجار من مناطق كتير تاني. لكن طبعا لقيوا يعني تبة كبيرة ورا الأهرامات كده، وكانت الأحجار بتاعتها رخوة بعض الشيء، إلا الطبقة العليا كانت جامدة شوية. فطبعا ما رضيوش يجيبوا منها الأحجار الخاصة بالهرم. احنا عارفين أحجار الهرم لازم تكون شديدة جدا وصلبة جدا، فتركوا هذه المنطقة. بعد كده لما جه الملك خفرع وأراد أن يصنع لنفسه أو يبني لنفسه مقبرة على شكل الهرم مثل الملك خوفو، فبدأ الملك خفرع يهتم بالمنطقة اللي خلف الأهرامات،
أشار بعض المهندسين على هذا الملك إن هو يصنعوا منها، أو بدل ما يسيبوها كده منظرها مش كويس خلف الأهرامات، إن هم يعملوها حاجة معينة. بدأ المهندسين والعمال والفنيين في التفكير في الاستفادة من هذه البقعة أو هذه الهضبة أو هذا الحجر الكبير الضخم جدا، بدل ما يقطعوه ربما يأثر على المنطقة، فبدأوا للاستغلال بتاعه. فوردت على أحد الفنيين طبعا فكرة تمثال على هذا الشكل. شكل إيه؟ طبعا هم ما كانش في مخيلتهم ان هو يعني يتعمل بالتمثال ده، لكن وجدوه ان ممكن تمثال غريب يمثل الملك في هيئة عقلية جامدة، في ذكاء كبير وقوة كبيرة. فبدأوا يصنعوا رأس الملك الأول، ده يمكن صورة مقربة من وش الملك أو من الملك خفرع. بدأوا يصنعوا وجه الملك والرأس وما إلى ذلك، ولما نزلوا طبعا بدأت تيجي معاهم على هيئة أسد رابض. فبعد كده شهر التمثال باسم أبو الهول اللي احنا شايفينه قدامنا ده. طبعا أبو الهول تمثال ضخم كبير، وطبعا منذ بنائه في عصر الأسرة الرابعة في الدولة القديمة وبدأت تماثيل أبو الهول في الشهرة. احنا عارفين يمكن أول تمثال بالشكل الكبير هو تمثال الملك خفرع، ده تمثال أبو الهول. يعني طبعا وذاع صيته ان هو بيدل على القوة العقلية، يعني مثلا رأس بني آدم، رأس آدمي، يعني معنى كده القوة العقلية، على جسم أسد يعني معنى كده القوة البدنية. والفراعنة كانوا بيحبوا الحاجات دي، فبدأ تمثال أبو الهول يتشهر وبدأ ان يكون للملوك، لأن احنا شفنا بعد كده ان يعني ملوك كتير وخاصة ملوك عصر الدولة الحديثة وبعض ملوك العصر المتأخر ان هم قعدوا يصنعوا لنفسهم تماثيل على شكل أبو الهول. واحنا شفنا تماثيل الدولة الوسطى الخاصة بالملك أمنمحات، وشفنا تماثيل حتشبسوت وتماثيل كتير طبعا جدا اتعملت على شكل أبو الهول سواء صغيرة أو كبيرة بعد كده. لكن بالطبع أبو الهول الموجود في الجيزة ده اللي احنا بنتكلم عنه هو الأكبر حجما بين كل التماثيل الخاصة بأبو الهول. طبعا لو جينا نتكلم عن اسم أبو الهول، طبعا اسم أبو الهول أول ما ظهر طبعا في عصر الدولة القديمة كان الرمز المقدس روتي، كان ظهر باسم روتي وهو رمز مقدس عند الفراعنة. بعد كده شفنا في عصر الدولة الحديثة تسمى أبو الهول بحور إم أخت، والتي تعني حورس في الأفق. وبعد كده تطور في العصر المتأخر إلى حور ماخيس. ربما تكون تسمية سفنكس، لأن احنا عارفين أبو الهول باللغات الأجنبية اسمه سفنكس، ربما تكون تسمية سفنكس تحريف للاسم اللي ظهر له في عصر الدولة الوسطى شيسب عنخ. برضو ظهر اسم لأبو الهول تاني في العصور المتأخرة وهو حورونة، ارتباطا بالمعبود حورون معبود الجهات الشرقية. أما تسمية أبو الهول طبعا التسمية الأخيرة اللي احنا بنتكلم عنه دي واللي ظهرت في اللغة العربية، فهي ربما تكون للاسم تحريف للاسم الفرعوني برحول، والتي تعني بيت حورس. بعد كده طبعا زي ما احنا شفنا بعد كده تطور الاسم تاني إلى أبو الحول، ثم بعد كده إلى أبو الهول، ولحد دلوقتي طبعا احنا التمثال يعرف في كل الكتب، يعني في كل المراجع اللي بتتكلم عن التاريخ القديم والآثار القديمة المصرية أبو الهول. طبعا تمثال أبو الهول يعني يمكن تغنى به الكتاب والشعراء، كتير من الكتاب والمؤرخين، يمكن ابتداء من العصر اليوناني الروماني، وكل الكتاب القدامى والشعراء القدامى، كل الناس اللي كانت في أيام زمان اللي كتبت عن الحضارة المصرية كانت بتتغنى بتمثال أبو الهول، لأن تمثال طبعا فريد من نوعه، كان أقدم تمثال وكان طفرة كبيرة في الحضارة حقيقة، في حضارة النحت، لأن طبعا تمثال ضخم زي ده يتم نحته في كتلة جبلية، ده طبعا كان تطور كبير في عصر الدولة القديمة. طبعا احنا عارفين كلنا ان في عصر الدولة الحديثة كان بعض الملوك بيهتموا بآثار الدولة القديمة، وطبعا احنا عارفين موضوع لوحة الحلم الخاصة بالملك تحتمس الرابع في عصر الدولة الحديثة، اللي هي طبعا احنا عارفين لوحة الحلم
الحلم من يعني اللوحات المشهورة من عصر الملك تحتمس الرابع والدولة الحديثة. اللوحة دي طبعا حكى فيها الملك قصة أو إزاي الملك تحتمس الرابع تولى العرش، وإزاي كانت دي نبوءة من المعبودات والآلهة الخاصة به. طبعا احنا عارفين لوحة الحلم دي كان بيحكي الملك تحتمس الرابع، أنا بوري ارتباط أبو الهول حتى بعد كده في العصور اللاحقة، يعني شوف من الدولة القديمة وتم طبعا يعني الاهتمام به حتى لحد عصر الدولة الحديثة، وكان يقدس طبعا كأحد المعبودات المصرية وما إلى ذلك. عشان كده لوحة الحلم دي الخاصة بالملك تحتمس الرابع بيحكي لنا الملك تحتمس الرابع بعد مئات السنين بالطبع من تمثال أبو الهول، بيحكي في عصره في عصر الأسرة ال18 في الدولة الحديثة. والملك تحتمس الرابع أقام هذه اللوحة طبعا في العام الأول من حكمه، وبيقص فيها إزاي تولى الحكم. طبعا احنا عارفين تولي الملك تحتمس الرابع العرش فيه بعض المشاكل، لأن ما كانش يمكن هو الوريث الشرعي أو ما كانش أكبر إخواته، لكن طبعا بالطبع إن هو تولى العرش وكتب اللوحة دي اللي تم وضعها بين أرجل أبو الهول في منطقة الجيزة. وطبعا دي تعتبر من اللوحات أو المصادر المهمة من عصر الملك تحتمس الرابع في عصر الأسرة ال18. يقص الملك فيها طبعا الملك تحتمس الرابع إن هو أيام ما كان أمير في الصغر وكان يصطاد في هضبة الأهرامات، حيث أن معظم ملوك الدولة الحديثة زي ما أنا قلت كانوا بيهتموا بمنطقة الأهرامات وأبو الهول وما إلى ذلك. فعشان كده كانوا هو بيصطاد في منطقة الأهرامات وغلبه النعاس، استظل بتمثال حور ام اخت، وهو الاسم زي ما انا قلت تمثال ابو الهول في عصر الدولة الحديثة. استظل بالتمثال فغلبه النعاس، فرأى رؤيا وهو نائم ان الاله بيقول له حور ام اخت ده ابو الهول بيقول له انت يا امير سوف تتولى الحكم يعني مستقبلا في الايام اللي جايه دي هتتولى الحكم، لكن انا اطلب منك طلب مهم جدا، انك لو تنفذ هذه النبوءه تنفذت وانت توليت الحكم ان تزيح الرمال، حيث ان الرمال من حولي تكتم على صدري ولا استطيع ان اخذ انفاسي. الملك طبعا تحتمس الرابع بيقول كده، وبعد كده طبعا احنا شفنا الملك تحتمس الرابع تولى الحكم. ده ارتباط تمثال ابو الهول بالعصور اللاحقه وان هم كانوا بيهتموا بيه. طبعا التمثال من الناحيه الفنيه تمثال جميل جدا جدا جدا. احنا شفنا كتله صخريه كبيره. لو اتكلمنا عن الناحيه الفنيه هنلاقي ان الفنانين المصريين والنحاتين فعلا في عصر الملك خفرع باني الهرم الثاني في الاسره الرابعه، وطبعا كانوا مهره جدا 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 ان يصنعوا من كتله صخريه ضخمه جدا تبلغ مئات الاطنان ان هم يصنعوا منها هذا التمثال الضخم بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده على شكل اسد. طبعا ما فيش ادنى خطا زي ما احنا شايفين قدامنا. طبعا بيمثل الملك طبعا، وطبعا احنا عارفين ان بعض الكسور في الدقن والانف وما الى ذلك. احنا عارفين ان ربما يكون بعض الاقوال بتقول ان هو نابليون بونابرت في الاحتلال الفرنسي زمان كان ضربوا صواريخ، لكن طبعا المقولة دي مش مظبوطة. ولكن بعض الأقوال بتقول ان أحد المتصوفين لما كان في مصر زمان وكانت هناك حركة بقيادة صائم الدهر المتصوفين دول، وطبعا يمكن كسروا بعض من الأنف أو الدقن أو ما إلى ذلك. لكن طبعا ما تبقى من التمثال بيديني فكرة جميلة عن تطور الفن في عصر الدولة القديمة. احنا عارفين عصر الدولة القديمة ده كان عصر التشييد والبناء الضخم في مصر. شفنا منذ بداية الدولة القديمة والأسرة الثالثة عصر الملك زوسر، شفنا هرم زوسر، شفنا مجموعة زوسر الهرمية، بعد كده في الأسرة الرابعة شفنا الأهرامات الجيزة كلها الضخمة دي. عصر الدولة القديمة حقيقة يعتبر عصر التشييد الكبير جدا والبناء. وطبعا تمثال أبو الهول يعتبر من العلامات المميزة للحضارة المصرية والدولة القديمة. بكده نكون انتهينا من الحلقة دي اللي ادينا فكرة عنها عن تمثال أبو الهول.